أيها المؤمنون العراقيون، لقد نصركم الله سبحانه وتعالى، ودخل أبناؤكم بعد أن حفظهم من كل مكروه مرفوعي الهام مدينة الفاو العزيزة، محررين ترابها من دنس الغزاة الطامعين، راكلين بأقدامهم كل أثر من آثار الغزاة الذين لفظتهم صيحات المحررين ونيرانهم خارج أرضنا الطاهرة، يلعنون حظهم ويلعقون جراحهم على الضفة الأخرى الشرقية من شط العرب، مبتعدين عن خط المواجهة مع العراقيين وغضبتهم. ويا ويلهم من عذاب الله ومن غضبة الحليم إذا غضب. فلنردد معا: الله أكبر، الله أكبر،